Subscribe to the Tajweed UL Quran worldwide to learn Quran with Tajweed and Islamic education and contact us to join online classes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف ثا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف فا ألف با سين ياسين نون سين تاسين ثاسين ثاجيم تاحا